عليكم شباب، كان معكم مستمع قناة مليون جيمز. رجعت اخيرا للقناة بعد عناء طويل من فقد القناة، لان اتذكر الرمز لكن ما يسجل، لكن صديقي منون اللي رجع لي اياها. اليوم نلعب Clash Royale. اخيرا رجعت للقناة finally بعد عناء طويل. مشكور لهم، وصلت قناتي 178، لا، 187 مشترك، وطريقنا الى 200 ان شاء الله. هسه هاي انا محضركم مقاطع حلوة، يعني ان شاء الله يتعجبون بيها. خلي نحتاج هذا Hog Rider طلبة. انا كنت ساحة 4 لكن فقدت الهاي. لا. نلعب الآن معركتين، نلعب معركتين ونطلع. ليش؟ نلعب معركتين ونشوف إن شاء الله نفوز أو نخسر. يعني أنا أول مرة ألعب، لأن أخويا يلعبها. يا الله، 6 7. خلي يصير. وأنا يمكن محضر لكم تحدي. اوكي، اوه عنده هوكرة. هذا هو البرج، الله يرحمه. أنا هم عندي Hog Rider dude. يلا ما يخالف، انا بس ادمر هذا البرج اقدر اسيطر على الكل. اوه عملاق جيت. يلا تعال لي، انا محضر لك البرابرة، بس لا يدز لي Hog Rider هسه. اوه عم تعال يا اخي، يمكن ما راح يسوي شي Valkyrie. يعني سوت شيء زين. يلا بسرعة، كنت أعلم. مبروك لي. Yes، هي فزت واخيرا. صندوق عملاق مستحيل. Finally 12 ساعة. يلا لو هنا وصلنا لنهاية المقطع. المعركة الثانية ان شاء الله راح اسويها بالجزء الثاني ان شاء الله شباب. الى هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى ضغط ال like والاشتراك. مع السلامة.